بخصوص هذا اللقاء حول تفعيل المشاركة المدنية فيما يتعلق بالسياسات الجهوية والمحلية، تم مناقشة مجموعة من المحاور، ومن هذه المحاور وهو قراءة مسودات مشروع القانون للجهة، وكذلك مسودات مشروع القانون المتعلق بالجامعات، ومحاولة المقارنة ما بين هذه المستجدات التي جاءت وما جاء به دستور 2011، خصوصا على مستوى المبادئ الأربعة التي وضعتها الفصول من 135 إلى 146 المتعلقة بتنظيم العلاقة بين الدولة والجماعات الترابية في إطار نظام اللامركزية. فالذي ظهر من خلال قراءة هذه المسودات هو أن هناك ترجمة لمبدأ التدبير الحر من خلال إخضاع العلاقة بين الدولة والجماعات الترابية لمنطق المراقبة الإدارية وليس لمنطق الوصاية كما كان في السابق. وفي اعتقادي هذا يعتبر تحول أساسي وتحول مهم في إطار إعادة ترتيب العلاقة ما بين الجماعات الترابية والدولة. ولكن بطبيعة الحال المؤشر الحقيقي في هذا الاستبدال للوصاية بالمراقبة وهو الدور الذي أصبح يلعبه القضاء كحكم أساسي عندما يكون هناك نزاع ما بين هذه الجماعات الترابية وما بين ممثل السلطة المركزية وهو الوالي. وحضور القضاء هو في مختلف المراحل، على اعتبار أن تحريك المساطير يمتد من المراحل الاستعجالية، أنه يمكن تحريك القضاء الاستعجالي إلى القضاء العادي في هذا الباب. ثم كذلك من المبادئ الأساسية التي وردت وهو مبدأ التفريع، رغم أن ملاحظتنا كانت أن هذه المسودات لم تكلف نفسها عناء شرح وتفسير هذه المبادئ، رغم أن مسألة كانت مهمة أن هذه المسودات قامت بشرح المقصود بالاختصاصات الذاتية والمقصود بالاختصاصات المنقولة والمقصود بالاختصاصات المشتركة، وهذه مسألة مهمة من الناحية البيداغوجية. ولكن على مستوى المبادئ فإنه لم يتم تحديد تعريف دقيق لهذه المبادئ، على اعتبار أن تحديد هذه المبادئ هو الذي سيسهل وسييسر عملية التواصل المؤسساتي ما بين الدولة بمفهومها المركزي وما بين الوحدات اللامركزية التي تدخل في دائرتها الجماعات الترابية. ثم كذلك بالنسبة للسلطة التنظيمية مسألة مهمة وردت، ولكن كذلك دون تحديد أي تعريف لمجال السلطة التنظيمية بالنسبة للجماعات الترابية، لأنه رغم أن هذا التحديد هو في إطار الاختصاصات التي منحها المشرع بالنسبة للجماعات، ولكن رغم ذلك فهذا المفهوم للسلطة التنظيمية يبقى مفهوما غامضا ولا يعطينا المساحات والمسافات التي يمكن أن تساعد على القول بأن فعلا للجماعات الترابية دور مهم في هذا الباب، على اعتبار التدخلات التي قد تحدث مع الحكومة. والحكومة من حيث الأصل ومن حيث الاختصاص هي صاحبة السلطة التنظيمية بالنظر إلى مقتضيات الفصل 72 من دستور 2011. ثم كذلك في هذا الباب مسألة مهمة تتعلق بالاستقلال المالي. في هذا الباب ليس هناك تحديدا واضحا، وكما أن الاستقلال المالي يحيل إلى مسألة التمويل، ومسألة التمويل تطرح أكثر من إكراه، على اعتبار أننا اليوم إذا كنا نراهن على الجماعات الترابية كحامل وكرافعة للتنمية فإن هذا التحدي لا يمكن أن يتحقق في إطار السقف الحالي، وهو أن الجماعات الترابية لا تحقق سوى 10% من الميزانية العامة للدولة. وهناك توجهات تطرح بأنه في مرحلة أولى
يمكن أن ننتقل من 10% إلى الثلث على الأقل، حتى يمكن لهذه الجماعات وخصوصا الجهات أن تتحمل مسؤوليتها، على اعتبار أن الفصل 143 من الدستور أعطى للجهة أن تتبوأ مكانة الصدارة فيما يتعلق بكل تنمية في مستوى مجالها الترابي.